السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم ومن جميع المسلمين. وحياكم الله أيها الأحبة في هذا المجلس المبارك، في هذه الروضة، في هذه الساعة. ما قبل المغرب لا يعود إلى قيام الساعة، وما بعد العشاء ما نملك منه ساعة، فما معنا إلا هذه الساعة فلنجعلها طاعة. وقد سمعنا ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. حديثنا عن اغتنام الأوقات، وهذه الأوقات هي الأعمار، هي الحياة، حياة مؤقتة ورحلة مؤكدة، أيام تمضي وساعات تنقضي، وما هذه الأيام إلا مراحل تقرب من دار اللقاء كل مبعد. ومن سار نحو الدار 50 حجة فقد حان منه الملتقى والموعد. وللمرء يوم ينقضي فيه عمره، وقبر ولحد ضيق فيه يولج، ويلقى نكيرا في السؤال ومنكرا يسومان بالتنكيل من يتلجج. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: كيف نفرح والموت من ورائنا، والقبر من أمامنا، ومن على النار طريقنا، والقيامة موعدنا، والوقوف بين يدي ربنا. ولو إنا إذا متنا تركنا لكان الموت غاية كل حي، ولكننا إذا متنا بعثنا ويسأل ربنا عن كل شيء. أحبتي، هذه أيام اليوم والليلة 1440 دقيقة، ماذا أودعنا فيها؟ ماذا نحن نعمل فيها؟ دقات قلب المرء قائلة له: إن الحياة دقائق وثواني، فارفع لنفسك قبل موتك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. اغتنم وقتك يا أخي. قال عليه الصلاة والسلام: اغتنم 5 قبل 5. هذه ال5 التي أنت عليها اليوم إذا لم تغتنمها، وإذا لم تحفظها، وإذا لم تستثمرها، أتتك 5 دواهي تقضي عليها. حياتك قبل موتك، صحتك قبل سقمك، شبابك قبل هرمك، فراغك قبل شغلك، غناك قبل فقرك. هذه هي الفرصة لنا. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. كم أضعنا من الأوقات، كم عندنا من الغفلة. ولو قد جئت يوم الحشر فردا وأبصرت المنازل فيه شتى، لأعظمت الندامة فيه غبنا على ما في حياتك قد أضعته. يقول أحد السلف: رأيت ابني في المنام بعد أن توفي، فقلت: ما فعل الله بكم يا بني؟ قال: قدمنا إلى أمر عظيم. اليوم نعلم لكن ما نعمل، وأنتم تعملون لكن ما تعلمون. والله يا أبتاه أن التسبيحة والركعة في صحيفة أحدنا خير من الدنيا وما فيها. ما دمت حيا فطع الله مجتهدا، فإنما أنت في دار العبادات، وأكثر الذكر للمولى، وكن حذرا من غفلة النفس عن ذكر المنيات. الموت يأتي بوقت لست تعلمه، فكله مستعدا قبل أن يأتي. كم من صحيح غدا من بيته سحرا، وبالمساء غدا جارا لأمواته. يقول حاتم الأصم: بنيت توكلي على الله على 4 أمور: علمت أنه ناظري فأنا أراقبه، وعلمت أن عملي لا يعمله غيري فأنا مشغول به، وعلمت أن ملك الموت يطلبني فأنا مستعد له، وعلمت أن رزقي لا يأخذه غيري فأنا مطمئن به. وما الذي جعل النبي عليه الصلاة والسلام يبكي طوال الليل وتتورم قدماه ويستغفر ويتوب في المجلس الواحد 70 مرة، وقيل 100 مرة؟ وكان يقول: والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، ولما تلذذتم بالنساء على الفرش، ولخرجتم من الصعدات تجأرون. إذا نحن بحاجة يا أخوان. يقول عليه الصلاة والسلام: والله لو يواخذني ربي أنا وابن مريم بما كسبت هاتين لأكبنا في النار على وجوهنا ولا يبالي. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
ثم يأتون الصحابة يا أخوان والسلف كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، يخافون وبعد العمل يوجلون. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. قالت عائشة يا رسول الله أهم الذين يسرقون ويزنون ويشربون الخمر؟ قال لا، هم الذين يصلون ويصومون ويتصدقون ويخافون ألا يتقبل الله منهم. فكيف بنا اليوم يا أخوان؟ كيف بنا وقد انشغلنا اليوم بشيء آخر؟ يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل وقد مضى في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. أخبرنا عليه الصلاة والسلام بالرصيدين، رصيدان عظيمان هي الباقية معك عند الموت وبعد الموت، أما أرصدة الدنيا تنتهي. يقول أحد السلف احذر من 4 غارات: غارة ملك الموت على روحك، وغارة الورثة على مالك، وغارة الدود على جسمك، وغارة الخصماء يوم القيامة على حسناتك. طيب هذين الرصيدين، رصيد العمر ورصيد العمل، كم فرطنا فيهما؟ قال عليه الصلاة والسلام إذا مات ابن آدم، شوف انتهى رصيد العمر، انقطع عمله، انتهى رصيد العمل في آن واحد، خلاص انتهت كلها. من يردك؟ من يعيدك؟ من يصلي عنك؟ من يتصدق؟ من يقوم؟ من يعمل؟ يقول مطرف بن عبد الله كنت كل ليلة أخرج لأهل القبور أدعو لهم. قال وفي ليلة تأخرت بعذر فخرجوا علي في المنام وإذا هم يقولون يا مطرف يا مطرف أتنام في هذه الساعة؟ والله إن الركعتان التي ركعتها قبل أن تنام إنها عندنا تساوي الدنيا وما عليها. يا مطرف لا تنسانا من الدعاء، فوالله إن الله ينور لنا قبورنا بدعائك أسبوعا كاملا. يا مطرف أكثر من لا إله إلا الله فقد حيل بيننا وبين لا إله إلا الله. أين نحن يا أخوان؟ أهل القبور في حسرة ونحن في غفلة. نحن اليوم تمر الساعات والأيام والدقائق والثواني، أيامنا 5، يوم مفقود وهو أمس لا يعود إلى قيام الساعة، ويوم مشهود وهو اليوم ماذا صنعنا فيه، ويوم مورود وهو غد ماذا نخطط له، ويوم مورود وهو غد، ويوم موعود وهو يوم الرحيل، يوم الغسيل، يوم الكفن. ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا مستصرخا والناس حولك يضحكون سرورا، فاعمل ليوم تكن فيه إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. استقبلوك في خرقة وأنت تبكي وهم يضحكون، فلا يودعونك في الخرقة الثانية وأنت تبكي وهم يبكون، لأنك إذا ضيعت ما بين الخرقتين جاءك ملائكة والعياذ بالله من النار وحنوط من النار ويبشرون البعيد بالنار. فاعمل ليوم تكن فيه إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. يوم الرحيل، يوم يا أخوان انتهت الساعات والدقائق. قال عليه الصلاة والسلام يخرج مع الميت 3: ماله وأهله وعمله، فيرجع المال والأهل يرجعون يأكلون يضحكون يسمرون. خلاص أنت تسمع قرع النعال، تسمع الناس يتكلمون، إذا زاروك كل شيء تسمعه، لكن ما عندك شيء. قال جل وعلا حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. ما يبقى معك إلا عملك هذا. ليه؟ لأنه ضيفتنا في الدنيا وحسنتنا في الآخرة، وصديقنا عند الضيق، ورفيقنا في الرحلة، وأنيسنا في الوحشة، وقائدنا إلى الجنة، ووقايتنا من النار، وسلامتنا من العذاب. ولم نخلق إلا من أجله، ولا نسأل إلا عنه، ولا نندم إلا عليه. ترى ما طلب الرجعة، ما قال لعلي أكمل خدمتي، لعلي أستلم حقوقي، لعلي أشطب عمارتي، لعلي أستلم قرضي، لعلي أصلح مزرعتي. لا، هي اللي ضيعته الآن. يشوف ميزانه ويشوف حسناته ويشوف منكر ونكير ويشوف الجنة والنار.
تخير قرينا من فعالك، إنما يزين الفتى في القبر ما كان يعمل. وإن كنت مشغولا بشيء فلا تكن بغير الذي يرضى به الله تشغل، فلا بد بعد الموت من أن تعده ليوم ينادى المرء فيه فيسأل. فلا يصحب الإنسان من بعد موته ولا قبله إلا الذي كان يفعل. ألا إنما الإنسان ضيف لأهله يقيم قليلا عندهم ثم يرحل. يقول ابن مسعود: ما أمسى أحد إلا وهو ضيف وماله عارية، فالضيف مرتحل والعارية مردودة، وما المال والأهلون إلا ودايع، ولا بد من يوم ترد الودايع. فأين نحن يا أخوان؟ أين نحن من العمل؟ أين يا أخوان صلاة الفجر اليوم؟ يقول محمد إقبال: منايركم علت في كل ساحل، ومسجدكم من العباد خالي، وجلجلت الآذان في كل حي، ولكن أين صوت من بلاله؟ أين صلاة الجماعة؟ أين صلاة العصر؟ أين يا أخوان النوافل والرواتب؟ أين الأذكار؟ أين القرآن؟ أين المحاضرات؟ أين الدعاء؟ أين الاستغفار؟ أين الذي تبقى معنا في القبور؟ أين الذي تنفعنا يوم الحشر والنشور؟ ينبغي لنا أن نغتنم الفرصة وأن نتهيأ كما كان السلف يفعلون. هذا عثمان وعمر. عمر في وجه خطان أسودان من البكاء، يبكي طوال الليل، يبكي ويقول: ضيعت نفسي، إن نمت في الليل ضيعت نفسي، وإن نمت في النهار ضيعت رعيتي. يا من يرى عمرا تكسوه بردته، والزيت أدم له والكوخ مأواه، يهتز كسرى على كرسيه فرقا من خوفه، وملوك الروم تخشاه. يخاف وهو من أهل الجنة. عثمان تتقطع في يده 4 مصاحف، ويقول: والله لو طهرت قلوبكم ونظفت ما شبعت من القرآن. ويقتل في بيته وهو الشهيد، ومعنى هذا هو مبشر بالجنة. ويخاف ويقول: وددت أني أكون رمادا يوم القيامة قبل أن يدعى باسمي على رؤوس الأشهاد. هم من أهل الجنة يخافون. علي طوال الليل في المحراب يبكي بكاء المريض، يتململ تململ السقيم، يضع يده على لحيته وصدره ويقول: من قلة الزاد ومن بعد الطريق ومن وحشة السفر، يا دنيا غري غيري، ما لك إلي تشوقت أم إلي أقبلت؟ زادك حقير وعمرك قصير وأمرك خطير، قد طلقتك بالثلاث. وعلي إذا طلق ما هو يستفتي مثلنا، إحنا نطلق كل يوم، نستفتي كل ساعة. ليه؟ لأننا ما عرفنا يا أخوان. هم عرفوا ولزموا. طلق الدنيا 3، فطلق هذه الدنيا 3، وبادر قبل موتك بالمتاب. خلقنا للممات ولو تركنا، لضاق بنا الفسيح من الرحاب. ينادي في صبيحتي كل يوم لدون الموت وابنوا للخراب. تفكر في مشيبك والمآبي، ودفنك بعد عزك في التراب. إذا وافيت قبرا أنت فيه تقيم به إلى يوم الحساب. وفي أوصال جسمك حين تبقى مقطعة ممزقة الإهاب، فلولا القبر صار عليك سترا لأنتنت الأباطح والروابي. خلقت من التراب فصرت حيا، وعلمت الفصيح من الخطاب، وعدت إلى التراب فصرت فيه كأنك ما خرجت من التراب. أين نحن يا أخوان من الغفلة اللي احنا فيها؟ أين نحن من ضياع الأوقات؟ أين الساعات؟ أين الصيام الاثنين والخميس والأيام البيض؟ أين يا أخوان الصدقات والبذل والعطاء والإحسان؟ أين الابتسامة؟ أين الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ اغتنام الأوقات. هكذا تستثمر الأعمار، تستثمر الأعمار يا أخوان، وإن لم فلا. يندم الإنسان. يدخلون على أحد السلف ويبكي في سكرات الموت، قالوا: لما؟ قال: أبكي على ساعة مرت ما ذكرت الله فيها، وعلى يوم مضى ما صمته لله، وعلى ليل ذهب ما قمته للواحد الأحد. إنا لنفرح بالأيام نقطعها، وإن يوما مضى يدري من الأجل. فاعمل لنفسك قبل الموت مجتهدا، فإنما الربح والخسران في العمل. يقول ابن مسعود أو ابن عمر: والله ما ندمت على شيء مثل ندمي على يوم نقص من أجلي ولم يزداد فيه عملي. والحسن يقول: ما من يوم ينشق فجرا إلا وينادي منادي: يا ابن آدم أنا يوم جديد وعلى عملك شهيد، فاغتنمني قبل أن تغرب شمسي، فإني لا أعود إلى يوم القيامة. إذن هذا اليوم الرابع، اليوم الموعود واليوم الممدود يوم القيامة. اليوم الرابع أما روضة من رياض الجنة، وأما حفرة من حفر النار. اليوم الخامس يوم القيامة 50,000 سنة. اليوم الممدود ممدود في نعيم أو ممدود في جحيم. وللمرء يا أخي
ينبغي أن يحاسب نفسه ويقف مع نفسه وينظر لذلك اليوم ولتلك الساعات، والشمس على الرؤوس والناس يغوصون في العرق 70 ذراع، لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4: عن شبابه فيما أبلاه، وعن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمله. الموت باب وكل الناس داخله، يا ليت علمي بعد الباب ما الدار. الدار جنة إن عملت بما يرضي الإله، وإن خالفت فالموعد النار. هما محلان ما للمرء غيرهما، فاختر لنفسك أي الدار تختار. اختر من الآن، اكظم الغيظ، اعف عن الناس، غض البصر، احفظ الراس وما وعى، استح من الله حق الحياة، احفظ البطن وما حوى، اذكر الموت والبلا، تزود من الدنيا بهذه التقوى قبل أن يحال بينك وبين العمل. قال علي رضي الله عنه: أرى الدنيا مدبرة والآخرة مقبلة، وكل منهما له بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حسابا ولا عمل. وأخيرا الجنة غالية، الجنة عالية، بيننا وبينها مسيرة 8000 سنة، كلها صعود فوق السماوات ال7، ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها. إن السفينة لا تجري على اليبس، ركوبك النعش ينسي كما كنت تركب من بغل ومن فرس. يوم القيامة لا مال ولا ولد، وليلة القبر تنسي ليلة العرس. أن تبقى جنة عرضها السماوات والأرض، موضع الصوت فيها خير من الدنيا وما فيها، بالضياع، بالغفلة، بالإهمال، بالقطيعة، بالحسد، بالبغضاء، بالحرام، بضياع الأوقات. يا أخي لا، النعيم ما يدرك بالنعيم. إذا كان هذا حال أهل الجنة وبكاؤهم ودعاهم وخوفهم على رأسهم الحبيب عليه الصلاة والسلام، فحم من باب أولى. أسأل الله لمن جلس هذا المجلس أن يغفر ذنبه، وأن يشرح صدره، وأن يسر أمره، وأن يصلح نيته وذريته، وأن يقضي دينه، وأن يشفي مرضه، وأن يشفي مريضه، وأن يرحم ميته. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظ بلادنا وأمننا، اللهم وفق ولاة أمرنا، اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين. اللهم أمن حدودنا وانصر جنودنا. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره. اللهم اصلح شباب المسلمين وبنات المسلمين ونساء المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر وفي كل مكان يا قوي يا عزيز. شكر الله لكم ولحضوركم ولجمعية الدعوة ولمنسقكم ولإمامكم، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.